السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أنا رجعت لكم. اليوم سوف أريكم حلقة خطيرة جدا لكيف تخطي آي كلاود لإصدار 13.31 كما سوف تشاهدون. هذا آيفون 8 بلس، وكما ترون إصدار 13.31. سوف نقوم بفورمطة هذا الجهاز لكي تروا هل عليه آي كلاود أم لا. هو هذا الهاتف عليه آي كلاود. سوف أقوم بفورمطته هكذا. إذا ننتظر الجهاز حتى يقوم بعمل فورمات. وهذا كذلك آيفون 6s كما ترون، وكذلك هو على إصدار 13.31. سوف أقوم كذلك كما ترون الهوم فهو شغال على الجهاز بدون أي مشاكل. الهوم فهو شغال عندما أقوم بالدخول. إذا الهاتف فهو شغال بدون أي مشاكل. سوف أقوم بعمل فورمات للهاتف كذلك لكي أريكم كيف سوف نتخطى الآي كلاود من إصدار 13.31. إذا ننتظر هذا الجهاز وهذا حتى يكمل عملية الفورمات. العملية الأولى التي سوف نقوم بها وهي عمل جيل بريك للهواتف. لابد أن نقوم بعمل جيل بريك. إذا كما ترون هذا جهاز ماك بوك وعليه الجيل بريك تشيكرين. سوف نقوم بعمل جيل بريك. إذا ننتظر الجهاز حتى يكمل عملية الفورمات. طريقة سهلة فقط بضغطة واحدة سوف تقوم بتخطي الآي كلاود. طريقة فهي سهلة جدا. إذا ننتظر الجهاز حتى يكمل الفورمات لكي أريكم هل عليه آي كلاود حقا أم لا. إذا الجهاز اشتغل. سوف أقوم بإدخال اللغة. اختار البلد. يطلب مني إدخال شبكة الواي فاي. فأقوم بإدخال شبكة الواي فاي هكذا. سوف أقوم بعمل جيل بريك للآيفون. لابد أن نقوم بعمل جيل بريك، لابد بواسطة التشيكرين. سوف أنتظر الجهاز حتى يقوم بالدخول إلى وضع الريكفري مود.
إذن كما ترون الآن الجهاز دخل في وضع الريكوفري مود. أضغط ستار هكذا، أضغط على زر خفض الصوت وزر الباور، أرفع إصبعي من زر الباور ودائما أبقى ضاغط في زر خفض الصوت لأن هذا آيفون 8 بلس. إذن الآن عملية الجيل بريك سوف تتم. كما ترون الجيل بريك إذن الجيل بريك تم بنجاح. كما ترون اللغة، إذن الجيل بريك تم بنجاح. إذن الآن سوف نذهب إلى الحاسوب الذي عليه نظام الويندوز. سوف أقوم شبك الهاتف على الحاسوب الذي عليه نظام الويندوز. إذن ننتظر حتى ترون الجهاز هل هو عليه آي كلود أم لا. إذن كما ترون الجهاز عليه آي كلود. كما ترون الجهاز فهو عليه آي كلود، وكما سوف يبين لكم أمامكم في الآيتونز فهو عليه آي كلود. عندما سوف الميزة الجميلة في هذا البرنامج الذي سوف أعطيكم وهو يقوم بالتعرف على الآيفون في الآيتونز، وهنا كما ترون سوف تصبح أوف وليس أون. شاهدوا معي. إذن هذا هو الملف. هذا الملف سوف تجدونه في الموقع أسفل هذا الفيديو. الموقع سوف أضعه لكم أسفل هذا الفيديو. عندما سوف تقوم بالدخول إلى الموقع سوف تجد رابط سوف يوديك إلى تحميل هذا الملف. أوكي، إذن نبدأ. هذا هو الملف، عليه الملف الأول والثاني كما تشاهدون هنا. إذن سوف أضغط هنا على هذا البرنامج الذي هو في الأسفل هكذا. سوف يعطيني هذه تنبثق معي. أعمل وي. كما ترون سوف يبدأ هذا التحميل. سوف تنبثق معي هذه الخانة تقول لي أن البرنامج تعرف على الآيفون. أدعها جانبا. هنا في هذه هنا سوف أكتب رقم 2 هكذا وأضغط انتر. إذن كما ترون انبثقت معي هذه تقول لي هل تريد تخطي الآي كلود. إذن سوف أقوم بغلقها هكذا. كما ترون الجهاز لا يزال عليه آي كلود. إذن كما ترى. إذن أغلق هذه كذلك وأذهب إلى الملف الذي هو مكتوب عليه ميدي وان فليكس وتضغط على هذه الأيقونة الأخيرة هكذا. سوف تنبثق معك نفس الخطوات الأولى. تضع هذه جانبا وتأتي هنا وتكتب رقم 2 وتعمل انتر. ننتظر قليلا سوف يفتح الجهاز مباشرة. إذا هنا علي أن أقوم بكتابة حرف Y وأعمل انتر. لا تقوم بلمس أي شيء. الآن الجهاز سوف يقوم. كما ترون الجهاز انفتح مباشرة. الآن أقوم بتفعيل الجهاز هكذا. إذن الطريقة السهلة فقط بضغطة واحدة سوف تتخطى الآي كلود وسوف يفعل معك الجهاز كما ولو قمت أنت بتفعيله بواسطة الآي كلود الخاص بك.
كما شاهدتم معي بدون أن نعطيه لا اي كلود ولا أي شيء. فعل معنا الجهاز بدون مشاكل. إذا كما ترون الجهاز الآن شغال. زر الهوم كذلك شغال. عندما أقوم بالخروج هكذا أضغط على زر الهوم فهو شغال. التطبيقات كل شيء التشيكرين فهي شغالة الآن. إذا أردت أن أعمل انستال لأسيديا كل شيء فهو شغال. زر الهوم كل شيء فهو شغال في الجهاز. إذا نفس العملية سوف أطبقها على جهاز آيفون 6 اس كما سوف تشاهدون معي. أرجع الكاميرا للجهة الأخرى. إذا أضع هذا جانبا، أشبك الكابل يو اس بي كما تشاهدون. هذا آيفون 6 اس ونفس العملية نفس الطريقة سوف نقوم بتخطي الاي كلود. إذا أقوم بعمل جيل بريك أول شيء. عفوا هي أن أقوم بشبك الهاتف في الماك. إذا أضغط كما ترون هذا الجهاز 6 اس كذلك عليه اي كلود. أقوم بالضغط على ستار نيكست. سوف يدخل إلى وضع الريكفري مود. وأي تفسيرات أي أسئلة دعها تحت الفيديو في صندوق الأسئلة وسوف أجيبكم على أي شيء. إذا كما ترون الجهاز الآن دخل في وضع الريكفري مود. أضغط ستار، أضغط على زر الهوم وزر باور. الآن إصبعي على زر الهوم. الآن عملية الجيل بريك بدأت. سوف يقوم الجهاز بعمل جيل بريك. إذا تم الجيل بريك بنجاح. قم بإدخال اللغة من جديد. إذا نذهب إلى شاشة الكمبيوتر الذي عليها الويندوز. أقوم بشبك الهاتف في الجهاز الذي عليه نظام الويندوز. إذا كما ترون هذا آيفون 6 اس إصدار 13.31. وكما هو معروف هذا الإصدار فهو مقيد وكان صعب التخطي. وإذا حتى ولو تخطيت الآي كلود فهو يطلب منك فتنبثق معك عدة مشاكل منها مشكلة الهوم وعدة مشاكل. لهذا هذه الطريقة سوف تمكنك من حل هذه المشاكل جميعها. كما ترون الجهاز عليه اي كلود. عندما أريد تفعيل الجهاز بواسطة التريتونز سوف يطلب مني إدخال الاي كلود. إذا ننتظر. حقا هذا الفيديو طويل ولكن شرحه سوف يكون بسرعة. أنا حاولت أن أطبق الطريقة على هاتفين، هاتف 6 اس والهاتف آيفون 8 بلس. وهذه الطريقة فهي شغالة على جميع الهواتف التي تدعم الجيل بريك من آيفون 5 اس حتى الآيفون اكس. هناك من يسألني هل هذه الطريقة شغالة على الايفون 11 او الاكس ماكس او الاير ماكس. كما ترون البرنامج تريتونز
يقول لي أن الهاتف عليه آي كلاود. إذا سوف نتخطى. وكذلك في الآيتونز. الجميل في هذا البرنامج فإن الآيتونز سوف يتعرف على الآيفون. إذا كما قلت لكم المرحلة الأولى تقوم بالضغط على البرنامج، يقوم بالتحميل هكذا، يتعرف عليه البرنامج، يتعرف على الآيفون في هذه الخانة. هنا أقوم بكتابة رقم 2 وعمل انتر. إذا تنبثق معي هذه، أقوم بغلق هذه الصفحة وهذه الصفحة. أقوم بالدخول إلى الملف الأول الذي مكتوب عليه ميدي وان فليكس، وهذا هو اسم الموقع. فقط قم بإضافة عليه .com وسوف تقوم بالدخول إلى الموقع. هذا الاسم الذي موجود على هذا الملف فهو أصلا نفس الاسم الموجود على الموقع الخاص بنا. إذا أقوم بالدخول عليه، أقوم بتشغيل البرنامج مرة أخرى، تعرف على الآيفون. أقوم بكتابة رقم 2 هنا وأقوم بعمل انتر. إذا تنبثق معي هذه الصفحة هكذا. أقوم بكتابة حرف Y أو يس. عندما تكتب Y إنك تعطيه يس. إذا وأعمل انتر. ننتظر قليلا. إذا الآن الجهاز قام بعملية التفعيل بدون إدخال لا آي كلاود ولا أي شيء. فعل معنا الجهاز بدون مشاكل كما ترون. وكما رأيتم معي زر الهوم فهو شغال بدون أي مشاكل. الهاتف فهو شغال. نصيحة واحدة وهي أن لا تقوم بعمل فورمات للجهاز أو عمل إطفاء الجهاز، لأنه سوف يرجع إلى وضعه الأول. إذا ننتظر. الآن سوف أقوم بإغلاق هذه الصفحات كما ترون هكذا. كما ترون الجهاز انفتح معي بدون مشاكل. هنا عندما أقوم بالدخول إلى برنامج تريتونز كما ترون يس، كما ولو وضعت الآي كلاود الخاص به يس. عندما أذهب إلى برنامج الآيتونز إذن عندما سوف أذهب إلى برنامج الآيتونز كما ترون يعطيني هذه الصفحة حتى ويتعرف على الآيفون. إذا إذا أعجبتكم الطريقة لا تنسوا دعم هذا الفيديو بلايك ومشاركته مع الأصدقاء. وإذا كنتم تشاهدون قناة الاتصالات لأول مرة لا تنسوا الاشتراك معي في القناة وتفعيل خاصية الجرس لكي يصلكم الجديد. السلام عليكم ونلتقي في حلقة جديدة.